احنا معاكم على الهوا. يلا بينا نعمل بقى الوصفه التانيه. ايه بقى دلوقتي؟ هنعمل عجينه لطيفه جدا للمخبوزات، تنفع نحشيها اي حاجه او حتى نخليها ساده. احنا معانا كده ايه، السوسيس او الهوت دوج الصغير ده، يعني من وقت للتاني كده كل فين وفين يعني نعمل بيه حاجه لطيفه للعيال ينبسطوا برده ويبقوا ايه يعني ما ينزلوا من على دماغنا شويه وياكلوا حاجه برده كده تعجبهم. تمام. ايه بقى المقادير؟ بصوا انا معايا 3 كوبايات من الدقيق، دي مخبوزات او دقيق مكتوب عليه بيتزا او مكتوب عليه جميع الاغراض. تمام. هنحط عليه رشه ملح، معلقه كبيره من الخميره، معلقه كبيره من السكر، هنحط كمان معلقه كبيره من الزيت وميه دافيه للعجن بس كده، ونعجن العجينه الحلوه دي. وهنبقى محضرين الحشوه بتاعتها، معانا سوسيس لطيف قوي مقطعينه، ممكن ايه تنزليه كده في ميه سخنه دقيقتين ولا حاجه لو تحبي قبل ما تحطيه حشوه للمخبوزات. وممكن بقى كمان ندهنها ببيضه مخفوقه كده متخففه بشويه ميه او شويه لبن، ومعانا سمسم ومعانا حبه البركه نحطهم على وش المخبوزات كده قبل ما ندخلها الفرن وبس. خلاص، وصفه ظريفه جدا وسهله قوي قوي، ان شاء الله تعجبكم. يلا بينا نعمل العجينه. نجيب بوله كبيره كده، انا برضو عايزه انشفها اهو، ونحط الدقيق، دي بيتزا او مخبوزات، وعليه رشه ملح، ونضيع الملح كده في الدقيق، ونحط الخميره والسكر، ومعانا كمان الزيت، معلقه زيت كبيره، وميه دافيه للعجن، نحط كده شويه ميه ونلم العجينه لغايه ما تبقى معانا ايه ماسكه نفسها كده وحلوه وتمام اهو. بسم الله. كده اهو نعجن ونلمها زي ما انتوا شايفين كده، ميه دافيه اهو. محتاجه كمان شويه ميه، حبه كمان اهو. اول ما بتلم معانا خلاص بنوقف نحط ميه خالص ونفضل كده ايه نعجن فيها اهو. ناخد كده ايه كل العجين اللي في الطبق ونعجنها كده شويه حلوين، ونغطيها ونسيبها تخمر، هيتضاعف حجمها وهتبقى جاهزه معانا ان احنا ايه نشكلها. انا معايا طبعا واحده خمرانه وجاهزه على طول ان احنا نشتغل بيها ووريها لكم. نغير بس الجلوفز ده ونفرد بقى قرمه العجين ونديله اهو. دكتوره قوي وانا لابسه البتاع ده، صح؟ بحس ان انا ايه كان يعني داخله العمليات. نفرد قرمه العجين. تعالي يا عجينه، بصي شكلها خطير مغري اهو. بصوا اللذاذه، ايه الحلاوه دي؟ بس كده، وهنفردها فين بس كده ايه، نفردها فرده حلوه كده اهو بالشكل ده على قد ما نقدر عشان ما تبقاش تخينه كده اهو. زي ما اتفقنا بقى معانا السوسيس الحلو ده ممكن نحطه بقى كده. خلينا هنا كده، هنا في الحته دي اهو كده مثلا، وناخد العجينه دي كده ايه نلفها عليه، ومعانا السكينه ده كده اول ايه اول رول اهو كده، ناخده ونتأكد كده ان هو مقفول كويس كده، مقفول على نفسه كويس قوي، ونبتدي كده بالسكينة بقى ايه نقطعه كده. وفي صينية فرن هنرص العجينة بالسوسيس الحلوة دي. معايا صينية فرن هنا اهو،
زي ما قلت لكم بقى احنا ممكن ندهنها بالبيضه مخفوقه، نحط عليها من فوق رشه كده ايه سمسم اهو. ايوه وصفه البقسماط اهي حالا نزلت اهو، واحنا اسفين ان احنا اتاخرنا على حضرتك والله غصب عننا كده. تمام التمام. ومعايا بقى الفرشه علشان ندهنها ونحط على الوش بقى ايه شويه كده من حبه البركه او شويه سمسم، وفرن سخن درجه حراره 200 في الرف اللي في النص. هتاخد لها بالكتير قوي 10 دقايق لما يعني نبقى كترنا ربع ساعه. وانت تابعيها برضو طبعا علشان تطمني انها مظبوطه وما فيهاش مشكله. حط شويه سمسم كده، ولما بتخرج من الفرن ممكن قوي نحط بقى ايه فوطه كده مبلوله، انا ما دهنتش دي، فوطه كده مبلوله ولا حاجه علشان ايه تخلي الوش بتاعها طري كده شويه وفلافي وحلوه. وبس كده، وبالهنا والشفا يا جماعه المخبوزات اللذيذه دي. واحنا عاملين حبه هناك حلوين اهو. ايوه يا استاذه سمر شكرا، طعمها تحفه واحلى بكتير من الحاجات اللي بنجيبها من الفرن. نحطها في علبه كده الولاد دي برضو ياكلوا منها، ممكن نبدل الستيك لو عايزين بجبنه ممكن ينفع باي حشوه بقى براحتكم. وبالهنا والشفا حلقه خلصت، يا رب تكون عجبتكم. عملنا اول وصفه صينيه المكرونه بالبشاميل، وحشيناها الفراخ المسلوقه مع شويه تحابيش لطيفه وتوابل حلوه جدا، فراخ من اجنحه الدجاج بتبقى حلوه قوي وطريه وخطيره. والوصفه الثانيه عملنا المخبوزات اللذيذه دي بحشو السوسيس، وصفه ظريفه وبسيطه وعجينه ناجحه، جربوها قولوا لي ايه رايكم. بشكركم جدا انتوا بتتفرجوا عليا، شوفوني كل يوم الساعه 1:30 على قناه النهار في برنامجكم اكله بيتي. باي باي.